عليكم مشاهدينا الكرام ومرحبا بكم وصحة رمضانكم. مقلبنا لنا اليوم يأتيكم من ولاية البليدة. رايحين نستعملوا في مقلبنا هاد السلة، سلة المشتريات. رايحين نحيو مشتريات تاع الزبائن، نحيو لهم من السلة تاعهم ونديروهم في السلة تاعنا ونشوفوا كيفاش تكون ردة الفعل تاعهم. تبعوا معنا. دقيقة خويا، دقيقة اخو، مين لقيتهم هادو؟ ها؟ سمني وين نبيع معاه هنا؟ الصباح انا نحوس راكم معاه؟ مازال نحوس عليهم انايا. ايه باش برك نديهم. تديهم؟ تحوس عليهم؟ OK منين روح شوي. راك تمزح معايا ولا شنو؟ راك تقصر؟ راك تقصر ولا شنو؟ لا تضربني ما فهمتش. لا مش حنضربك. إيه لا زعفت نرجعهم لك، ماشي حاجة كبيرة. حاجة باينة نزعف، غادي نقول لك راهم من هنا. خلاص ما لقيتهمش ماشي. لا ماشي وقت قصة يرحم بالك روح. شوف لها كاميرا مخفية. دقيقة خويا، دقيقة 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 برك. شوف برك، خصني الشامبينيون وخصني الديول. بارك الله فيك. كيفاه؟ علاش ديها منا؟ علاش ديت ديول؟ إيه. باش نطيب بوراك. نعم؟ وشنو؟ نحيا منا وديهم عندك. ايه علاه خلصتهم انت؟ ها. جيب من هنا. لا شان. خلاص خويا شاركت في الكاميرا مخفية، ما تقلق ما والو. الله يحفظك. ديول تاعنا، ديول ديتهم الاخرى ان شاء الله. خلصتوهم؟ ها؟ خلصتوهم؟ حنا رايحين نخلصوا. مازال ما خلصتوهمش؟ ايه رايحين نخلصوا. ما انت ماشي تاعكم. كيفاش ماشي تاع هذه تاع كيفاه هذه؟ وروح علي انت دير la chaîne وجبد على روحك. راني عيان يا الحاجة. علاش؟ وانايا اللي كبيرة 70 سنة. بصح ديتهم انا للراجل، هذاك شكون هذاك الراجل؟ ها؟ ديتهم للراجل ما ديتهم لكش ليك. بصح هذاك وليدي هذاك. انا خصوني الديول يا يما. ادي وحده وشنو؟ ودي وحده ولا زوج نقسموهم، هيا نقسموهم. وليدو مع يما. اروحي يما، اروحي نقسموا، اروحي. شوفي ندي انا شحال جبتهم لها؟ ها شحال جبتو يما؟ بالك تدري لك البارح حبسي دقيقة، بالك تدي لي زيادة. ما نديش، ما نديش اكثر مني. شحال؟ شوف انا ندي 3 وانت 3 وخو. وخلاص. تفاهمنا؟ هيا هاكي 3 تاوعك يما. انا كي شفت ال chariot معمر رديت. معليش معليش، واش صار فيك؟ نقول لك حاجة انتيا، شوفي ليها، شوفي يما ليها. وين؟ هاي ليه. اي caméra cachée. الديون تاعك يا يما. وليدك بزاف عاقل. الله شوفي الكاميرا، ما حبش يهضر كاع يتي. ما انتي كنتي عاقلة معايا ومديتي لي 3. قولي لنا برك صحة رمضانكم. صحة رمضانكم كاع ليكم الشعب الجزائري ولولادي وبناتي وكاع الناس اللي نعرفهم وجيراني كاع. دقيقة معليش دقيقة. ايه شوف الزيتون هذا؟ زيتون. ها لك حل ثاني. صحيت خو. هذو ديما ديتهم زيتون. انت كنت رافدهم؟ ايه. وانا خصني الزيتون. ايه خلاص هيا الله يرفع. اسمح لي قول لي برك شحال فيهم ال prix باش نخلصهم؟ والله شحال فيهم؟ 22000 هذا وهذا 12000. عاود روح جيب. خلاص الله يرفع. تعاود تروح تجيب. ايه انا عيان شوية. معليش انا نروح نجيب سهلة. شغل حسيتك شغلك تشنف عليا كلفت لك الزيتون. قول والله ما كنتش normal. وكان ناكلو تحصل لك شي حبه ولا قول والله غير بالسماع. قول والله غير بالسماع. ياك مازال ما خلصتوش؟ مازال ما خلصتوش. لو كان نخلصو. خلاص تعاود تروح لو كان نجيب. تعاود تجيب. انا نجيب. ياك تيفي. هاي صح. دقيقة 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 دقيقة. خصني اللحم لحلو كاع. هادو les épices. les épices مخلطين كاع. هات لك شو شريت راس الحانوت؟ شريت. انا خصني فلفل كحل فيها. قول والله غير فيها. اصبرت. ايه العينة الكروية هذه. ايه. يا خلاص. صافي كلش. هذو اللي خاصوك صافي. بيناتنا الغاشي والتطباع كاع انا ما نحبش نديرو. ديت من عندك direct وخلاص. خلاص واش نجيب لك؟ قالت لي المراة تجيب الكروية وكاع، ها كلش. دوك هكا نخرج direct نخلص. شوف لها. الله يعطيك الصحة. كاميرا مخفية. الله يحفظك. دوك شفتوا les épices تاعك. صح. زيد شفت الزيتون. وزيد زيتون الكحل. صح يا خويا، يعطيك اسمح لي. الصحة. ما اسمع. تقلقت ما ولا والو. normal ما فيها والو وجه. تعاود تروح تجيب. نروح نجيب normal. يا صحة رمضانكم، يعطيك الصحة. بارك الله رمضانكم صحة ولا صحة.